يا ابني، صلوا على النبي من الصبح، صلوا على محمد وآل محمد. قصة 4 دقائق، وقتك 4 دقائق. اخوة اثنين ببيت واحد، عندهم حليلات عايشين عليها ومتجوزين، تجوزوا اثنين، واحد صارت له خلفه، واحد ما صارت له خلفه. هذا اللي ما صارت له خلفه حرمته تنقص سم حقده، تنجس بزلمتها، اخذ حلالك من اخوك، اجسم باكر ترى يستارسونك ذول ولد ويصيرون، احنا ما صير لنا خلفه او سدر النسوان. والله قال لاخوه انطيني حص من الحلال وبيت شعرته اشيل منها العرب. ليش؟ احد غاثك؟ انا وياك وش عندنا؟ وذول ولدي باكر يخدمونك. هو صار له هاي اخوه ثلاث ولد، لا حل اخوه انطاح ليلات الجسم انفنس. قالوا تريد هذا الكوم وهذا الكوم، قالوا هذا الكوم، حط بيهن وسم بيت طريقتين، شال على معبدي، نقول انهير هالمسافة عن العرب، حرمته تندس بيه ويسمع كلامها. من سكن غادي شاف له راعي بالحلال وهو الحرمة قاعدين بهالعرب، هذول ولد صاروا كبروا، عمر الواحد 17 15. الله حيو. قبل يربون خيل، فابوهم اخذ لهم كل واحد مهره وربوهن روضوهن ويلعبون يطاردون على الخيل. قبل اذا صادف عيد يسموها عراضه، يلعبون على الخيل، يعني عنده طرشه يروح يتونس ظهر الفرس. فابوهم قال لهم روح على اخوي تاقيت عليه سيروا يشوفوا لي اياه. يعني ابوهم كان طيب. ايه والله، الولد من الصبح متريقه ومثل وقت كل ما جاب مهرته شد على المهر وركبه وراحوا على عمهم انهير البعد. صدر الظهر الضحى هم يم عمهم، الله حيهم الله حيهم، تلقاهم دز على الراعي طارق جاب له قرقون زين ذبيحة ذبح، اعتفرت عمتهم سوت غدا، بس هي حاقده. المهم سوى الغدا، ديري صينية الولد واحد وحط بيها سن، ضرت عليه سن، وصينية شايبة واحد. تغدوا، يا عم ترسلنا وابونا دزنا ويسلم عليك ومشتاق عليك، سلموا له على اخوي، سلموا له على اخوي، في امان الله. وراحوا ركبوا خالهم وشو نص الطريق داخوا ارتبكوا، يعني شافوا الارض تبتر بيهم وتدور بيهم دور. يابا خلينا نرتاح بهالرسم بهالتله العالي، رسم او طار او تله، فاق نفسهم كل من ربط فرسه على ذراعه وقعدوا. هي قعدتهم توفوا الودة ثلاثة. سبحان الله. بطر غابت الشمس ما جو على ابوهم، ابوهم توجه ركب فرسه وجعل اخوه، ما جوك الولد جاء وتغدى وراح وسلموا له على فلان. السلام عليكم. على اخوه. السلام عليكم. على عمهم، هم صار عنده وجل. الله بالخير. الله بالخير. بالخير هلا. ايه. لا بالله، الشمس غابت ظلمت، ما تعرف الكلب من الذيب، شي يدورون هاي برية تضيع بالهلال، أرض وسعة، دوروا وهبشوا بل شي شفتهم. أصبح الدنيا العرب كلها فزعت على الخيالة، زلم العرب ويدورون الضحى وينهم، خيلهم مربوطة بهالتلة بهالرسم العالي. لما جوا إذا هم متوفين. وخالهم مربوط على ذرعانهم وواقف الخيل. ابوهم عاد اطلع بيت عتابه بابا الخير. من انصدم وولده ثلاثه، انصدم والناس تعدى ولده، فاطلع بيت عتابه يقول رشفوا من سبايا الخيل هم وعليهم يا دموع العين هم. اهم لي. ايه قام يبكي. ايه. اخمل يا خراف الحمد هم البراس العال ما ابو الضحى لقاهم الضحى مشلتين بهالطار بهالتله. على التخمين هم. إيه. هم. فخذوهم شيعوهم ودفنوهم تحت الفاتحه. حققوا ليش ثلاثه توفوا؟ شكت الزلم كلها وانا هي حاطه اسم. السم ضال منه. مليان. وتعيشون سلم. عيش. السم ضال منه هسه.